السلام عليكم ومرحبا بكم في ليديليز دواليد، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم راح تشوفوا معايا وصفة تاع لي مادلان ساهلين بزاف. هاد لي مادلان يجوا خفاف، يجوا اقتصاديين وبزاف بنان. راح نخلي لكم دوكا تشوفوا الوصفة ونتمنى تعجبكم. نبداو نشوفوا المقادير اللي كنت حضرتهم من قبل. الكيله اللي كيلت بها هي باطا تاع ياغورت فاني. هنايا عندي 3 حبات تاع البيض، عندي باطا تاع ياغورت فاني بذوق الفانيليا، عندي تانيك باطا ونص تاع سكر حبيبات، عندي 3 بايط ونص تاع فارينة، باطا وحدة تاع الزيت، وعندي باكي ونص تاع خميرة الحلوى، ولافاني واحد نص مغرفة كبيرة هكذاك. نبدأ في طريقة التحضير. نجيب البيض نحطه في الإناء اللي راح نضرب فيه الخليط، ندير البيض مع السكر، نزيد له القرصة تاع الملح ولافاني. ونعاود نفكركم بلي الكيله اللي استعملتها هي باطا تاع ياغورت. استعملت الياغورت الباطا اللي تكون هذيك شويه عاليه، ماشي هذوك البايط الصغار. استعملته بذوق الفانيليا. الياغورت ولا راح يخلي لي مادلان تاعكم يجوا بزاف خفاف. على بالكم يعني توجور يعني في العجاج كي نزيدوا باطا تاع ياغورت ناتور ولا حيجوا بزاف خفاف. مام في هذا الخليط تاع المادلان راح يعطيه خفه بزاف، والمادلان يجوا هايلين وخفاف. شفتوا معايا هنا حطيت البيض السكر لافاني والقرصه تاع الملح. راح نبدا نضرب فيهم غير بالفوي. تقدروا تاني تستعملوا الباتور، مي ماش حنخلطوا بزاف، حاجه خفيفه برك. بالفوي قيس ما يذوب من هذاك السكر. مي اذا حبيتوا استعملوا الباتور تاعك. راكم تشوفوا الطريقه، يعني لي مادلين ما كاش وصفه اسهل منهم. تحضروها تمتم توجد يجوا بزاف الناس كيكونوا بلي بيبي دو شوكولا الدراري يحبوهم. مام يقدروا يدوهم معاهم في المسيد، يعني الكوتي تاع المسيد. هايلين تمتم يوجدوا. هنا جبت الياغورت هذاك تاع لافاني اللي كنت قلت لكم عليه. راح نزيدو من بعد نخلط شويه تانيك حتى وين يتجانس مع هذاك الخليط. هكذا بعد ما تجانسني مليح هذاك الياغورت مع الخليط تاعنا، راح نزيد الزيت كيما قلت لكم. عندي باطا تاع ياغورت كيلت بالباطا تاع ياغورت كيلتها الزيت. راح نضيف الكميه ونزيد نضرب شويه بالفوي. دوكا بقانا نزيدو غير المكونات الجافة اللي هي الفارينة والخميرة. راح نجيب صفاية، دايما نقول لكم الفارينة والخميرة سورتو يعني الخميرة سيروها خاطش تكون شوية مكورة فيها دوك الكويرات اللي ما يحبوش يتحلوا مع الخليط تاعنا. تسمى سيروها وراح تجيكم سهلة كي تجو تخلطوا. ندير الفارينة والخميرة ونحطهم مع الخليط، ومن بعد بالفوي ندخل هذوك المكونات الجافة مع الخليط تاعنا. الخليط تاع المادلان راه واجد. دوكا راح نجيب لي كيسات تاع المادلان اللي كنت حطيتهم في المول سبيسيال تاع لي مادلان، اللي راح يشد لنا دوك لي كيسات باش ما يتحلوش. وهنايا اذا كانت عندكم من بوشادو هذوك الجيتابل هذوك تاع اللي تستعملوهم وترموهم استعملوهم خير. اذا ما كانش عندكم ديروا هكذا كيما انا، راح نفرغ ديريكت من الاناء وراح نبدا نعمر في لي كيسات تاوعي بالخليط. قيس 3/4 تاع الكيسات، ما نخلي ربع واحد برك ما نعمروش هكذاك باش نخلو البلاصه اللي حتخمر فيها المادلان وما يفيدوناش بيان سور. يعني ديروا قيس 3/4 تاع الكيسات. وبيان سور هنايا شعلوا الفور تاعكم يسخن على 180 درجة هكذاك باش غير تكملوا تتشكلوهم. راح نديرو لهم من الفوق يا السكر يا لي بيبيت دو شوكولا. انا فضلت هاد ندير لي بيبيت دو شوكولا سورتو، يعني راح يجوا يشهوا والدراري صغار راح يحبوهم. تقدروا اذا ما كانوش عندكم ديروا شويه سكر كريستاليزي، يعني سكر حبيبات من الفوق راح يجي تانيك شباب. دوكا نعمرهم يعني نزينهم من الفوق بيبيت دو شوكولا وندخلهم يطيبوا على 180 درجة. راح يدونا بين 25 حتى 30 دقيقة. وانتم دائما تفقدوا لا كويسون تاعهم. شوفوهم تنفخوا وحماروا مليح، خرجوهم وخلوهم يبردوا.
هام ليك لي مادلين اللي كنا حضرناهم بعد ما طابوا وخليتهم بردوا، راكم تشوفوا شحال جاو يشهوا، يجوا بزاف خفاف هاد لي مادلين كيما قلت لكم، نتمنى تجربوهم. اذا عجبتكم الوصفه ما تنساوش ديروا لنا جيم، تابونيو، تفعلوا الجرس، اذا قدرتوا بارطاجيو لا فيديو. وما تنساوش تابونيو في الانستغرام، جروب فيسبوك، لاباج فيسبوك تاعي تلقاوهم تحت في صندوق الوصف. حقنا لنهايه الوصفه، ما بقى لي نقول لكم تبقاو على خير.